بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله الطاهرين. نعزي مولانا صاحب العصر والزمان قرب الذكرى الأولى لوفاة الزهراء سلام الله عليها. ونبدأ إن شاء الله وعندنا من درس إتقانا لما مر في المحاضرات السابقة. كان الحديث السابق كما تحدثنا ونتحدث إن شاء الله بعون الله وقوته. الحديث هو مدخل للأخلاق ومدخل للسلوك الأخلاقي، ونبقى في مقدمة الأخلاق وقلنا السلوك العملي هو الذي يمثل الأخلاق، الذي يمثل علم الأخلاق، والذي يمثل السلوك في الخارج. وكل ما يبقى في الجانب النظري بما يخص عن الأخلاق هو يعتبر مقدمة لذلك الشيء الخارجي والتطبيق الخارجي. بل كل العبادات يعني اللي شرعت من قبل شرع المقدس هي من أجل تحسين الإنسان ومن أجل تكوين الإنسان ومن أجل إعطاء سيرة عملية صحيحة ومتكاملة للإنسان المسلم، وينعكس هذا على علاقته مع أخيه الإنسان وما يؤدي بالنتيجة إلى كامل المجتمع المسلم والحصول على سعادتين الدنيوية والأخروية. تحدثنا في الدروس السابقة عن الصراعات التي تحصل في مملكة البدن، ولا ننسى ما يوجد أربع أقوى: الشهوية والغرضية والعقل والوهمية الشيطانية قصتيها. وأيضا تحدثنا عن تكامل الشخصية وقلنا كيف يعني نصل بالشخصية الإسلامية إلى مواصفات رسالية وإلى مستوى رسالي تحقق يعني أحد الأهداف السامية للشارع المقدس وهو تكامل المجتمع والحصول على السعادتين كما ذكرنا. فقلنا لما سنتحدث في الجوانب الأخلاقية بصورة مجردة فنحن يكون عندنا إن شاء الله الإمكانية والقدر أن نقول حكينا بهذا حتى نصل إلى التكامل، أو سنشير بأن هذه أحد يعني الخطوات التي نقول أن نسير بها حتى يعني نكون ندخل في الطريق الصحيح التكامل والقرب إلى الله سبحانه وتعالى.
حتى نحسن منها علينا أن نتعامل أو نسبق 3 محاور أو 3 محاور: المحور الفكري والمحور العاطفي ومحور السلوك الخارجي. وقلنا كل محور هذه المحاور 3 مترابطة، أحدها يعتمد على الآخر، ما يسجل في الذهن وما هو موجود في الذهن يتحول إلى مشاعر، وتتأكد المشاعر، وهذه المشاعر تتحول إلى تطبيقات خارجية وسلوك خارجي، بعد أن أيضا تصل إلى مرحلة من الشدة والنضوج تتحول إلى سلوك الخارج. وقلنا أصل يعني المحاور في النقطة أولا هي الجانب الفكري في المقام، وتحدثنا عن كل محور على نحو الإجمال، وقلنا كل ما نتحدث به في علم الأخلاق يرجع إلى تلك المحاور. عندما نقول يجب على الإنسان المسلم والشخصية المسلمة أن تكون يعني عالمة أو تتصف بالعلم وأن تتخلى عن صفة الجهل، فهذا يصب في الجانب الفكري. وعندما نقول يجب على الإنسان المسلم والشخصية المسلمة حتى تتكامل أن تتفكر وتفكر ويعني تستعمل وتستخدم العقل بصورة صحيحة، أيضا يدخل في الجانب الفكري. وعندما نتحدث عن جوانب سلوكية خاصة ربما الرياء، الكبر، العجب، هذه ربما تدخل في الجانب النفسي أو الجانب العاطفي إذا رجعنا في الجانب إلى الجوانب النفسية أو النفسي إلى العاطفي. وربما يدخل أيضا اليقين في السلوك الخارجي عندما ينعكس التكبر في الخارج وأفعال، وعندما يكون ردود فعل بالنسبة إلى العجب مثلا إذا كان فيه سلوك خارجي أو يترتب عليه آثار يدخل في باب السلوك. فكل ما نتحدث عن سيرجع إلى ما نقول محاور ربما 3 نتحدث عنها. كلام في هذا اليوم ونحن ندرس كان عندنا ربما ذكرنا سابقا ومن سبقان انما لا نعلم ورد في بعض عندما قلنا سابقا لاننا ذكرنا في مقدمة بحث الامام الحسن سلام الله عليه. سمع ذكر كان نحن حصلنا ذاتيا من الهجمات المعادية نقصد فيها الجانب الفكري في المقام، فإن شاء الله يعني نحل الوقت أن نتحدث يعني بشيء من هذا القبيل. وقلنا صنف الإمام الحسن سلام الله عليه يعتبر الحلقة الأولى من تحقيق ذلك الشيء كان في خطب الجمعة التي كانت في زمن السيد رحمة الله عليه عندما تصدينا لهذا المنصب. اليوم سنتحدث يعني أيضا أحد المحاور اللي هو المحور الفكري، وهذا المحور يعني سنسمي هذا الشيء ونعطيه شيء نسميها الحصانة الفكرية. ودائما ينصرف عنوان الحصانة إلى الجانب الفكري مثل نعطي الحصانة الذاتية، وهنا يعني نعطيها تخصيص أكثر فسيكون الكلام في تكامل الشخصية الإسلامية. وفي المحور الفكري والمحور الفكري سنعطيك عنوان الحصانة الفكرية. يعني لا يخفى على الجميع يعني ربما أيضا وصل إلينا من الاستفتاءات، ونحن أيضا نأسف لأنه لا نلبي رغبة المكلف بسرعة الإجابة على الاستفتاءات، لكن إن شاء الله يكون هو من العالمين لنا، ونسأل الله تعالى أن يعذرنا أهل البيت سلام الله عليهم إن شاء الله حسب ما كما حسب ما الله سبحانه وتعالى يعلم علينا من الوقت. إن شاء الله نوظفه بما يعني يرضي الله سبحانه وتعالى، ونوزع ما عندنا من قدر ومن وقت حسب أهمية القضايا المطروحة. الشيء الذي يرد يعني والذي يسأل عنه دائما في الخارج يعني الذي ربما يثير كثير من الناس ويؤثر في مستوى تفكيرهم وفي طريقة تعاملهم يطرح عنوان العلم، عصر العلم، عصر التكنولوجيا وعصر التطور وعصر الانترنت وعصر الكمبيوتر، يعني عناوين برقات حقيقة تصدر في الخارج ونسمع كذا مطروحات في الخارج. ولا بأس نحن يعني مرادنا بالشيخ صاحب لنقل الحلقة الأولى في سلسلة الإمام المهدي سلام الله عليه أيضا يذكر هكذا عناوين في الخارج، فإن شاء الله تصدر الحلقة الأولى. بعض المشايخ جزاهم الله خير يعني المستويات في الحلقات التي ستصدر مختلفة ومتفاوتة، لأننا نريد أن نغطي أحد ما أكبر عدد
الممكن من الشرائح الاجتماعية حتى تستفيد من هذه القضية. والحمد لله وصلت إلينا العديد من البحوث بخصوص الإمام سلام الله عليه وبأساليب مختلفة، فنرجو إن شاء الله أن نوفق لإصدار الله يوفق إن شاء الله كل من ساهم في هذا الشيء. ربما قريبا سيصدر الكتيب أو السلسلة الأولى أو الحلقة الأولى من سلسلة الإمام سلام الله عليه. الكلام قلنا في هذا اليوم نتحدث عن الحصانة الفكرية، وقلنا دائما ربما نسب أو ربما إلى حد ما كثير من الناس تضعف أمام هكذا عناوين عنوان العلم والتطور العلمي وتطور التكنولوجي، ولا ننسى أننا في هذا العصر يعني فعلا نشهد هذا الشيء، لا يخفى هذا الشيء على الإنسان في هذا المكان أو في خارج هذا المكان. أرجو أن يعني أيضا ألفت إلى قضية معينة، الفرق بين هذا العصر يعني القرن الواحد والعشرون، بين القرن الواحد والعشرين وما سبقه من فترة زمنية ومن قرون. هذا العصر وهذا القرن فيه أحد ما قفزات نوعية في التطور التكنولوجي أو في التطور العلمي بصورة عامة. يعني العلم يأخذ أحد ما يعني خط منحني الرقي والارتقاء لنقل هذا الجانب العلمي البحث، يأخذ خط يعني أحد ما فيه معادلة معينة، ممكن أن ننتزع معادلة معينة المنحني معين الذي يسير فيه. لكن نحن في هذا العصر يعني القرن التاسع عشر أو القرن العشرين حدثت قفزات كثيرة في التطور وسريعة، يعني غير متوقعة من 100 عام أو من 50 عاما أن يحصل هكذا تطور يعني يعادل آلاف السنين من التطورات التي حصلت في المقام. فلذلك يتحدث عن هذا ويقال عن هذا العصر، عصر التطور وعصر التكنولوجيا بسرعة ما حصل من يعني تطورات والوجود قفزات كثيرة ضمن هذه الفترات الزمنية القصيرة، وهي غير معتادة أن تحصل ضمن المجتمعات وضمن السيرة البشرية في الخارج. فهذا الشيء الذي نسمع يعني من الخارج والذي يثير يعني كثير من يعني أذهان الناس ومن عواطف الناس، وهو هذا يقينا شيء مقصود يعني ويطرح يعني من قبل أفكار معادية كثيرة. يعني لا ننسى كلما نذكر الأفكار وكلما نذكر الأعداء يكون اليهود والصهيونية التأثير الأكبر، يعني تكون عنوان الرئاسة والقيادة للجانب اليهودي في المقام، ويصير من يصير في الحكومة الصهيونيين. دائما مقابل هذا التطور التكنولوجي يثيرون عنوان جاهل وعنوان تخلف وعنوان سلفي، يعني أمور كثيرة تطرح أيضا في المقام. فمثل هكذا أطروحات في المجتمع الإسلامي ليس الآن منذ عشرات السنين، وهذه خطة الاستعمار يعني تزرع هكذا أفكار وتحاول أن تزود من شخصية الإنسان المسلم حتى يكون تابعا للمجتمع الغربي والأفكار الغربية والاستعمار الغربي. عندما قلنا عن الأفكار الغربي تكون الصهيونية على رأس تلك القوى. فعندما يطرح مثل هكذا أمور فيقينا سيؤثر بشريحة كما أثر بشرائح كثيرة اجتماعية وكتبت لصالح الأفكار المعادية ولصالح الجهات المعادية وترى في نفسها بأنها حققت شيء وإنجاز في الخارج. ومن ضمن الأطروحات التي يعني ممكن أن يعني تطرح في الخارج عنوان من الثقافة، ربما أن تطرح في الخارج عنوان الدين، ويقال هذا مثقف وهذا مثقف، وليس نعرف معنى هذا الشيء. لكن أولا علينا أن نعرف ما هي الأصناف، يعني نقول ما هي أصناف المجتمع أو كيف سيصنف المجتمع تجاه هذه الأفكار وتجاه هذه السموم الفكرية التي تطرح في الخارج. نحن أتى في بالنا أن يعني نصنف المجتمع المسلم وما مر به خلال ربما 100 عام سابقة أو أكثر من 100 عام، يعني خاصة عندما بدأ الاستعمار الغربي وبدأ يعني يدخل الجانب الفكري بالسيطرة على الناس، وعندما بدأ يعني الجانب الغزو الثقافي هو يعني الذي يحكى عنه الذي يراد أن يتحقق في الخارج دون تقديم يعني خسائر لنقل الأرواح وكذا، فيحاول أن يغيث فكريا وثقافيا فتكون تابع له دون أن يكلف نفسه، وأنت ستنفذ ما يريد وتعتقد بأنك إنسان صالح وتحقق يعني ما
ما يرضي الله سبحانه وتعالى. ممكن يعني تصنيف المجتمع المسلم إلى 4 أصناف. يعني نصنف هذا الشيء إلى ونحن ننظر إلى الجانب النفسي أو إلى الجانب الفكري أو إلى الجانب العاطفي، يعني الجانب النفسي إلى الجانب العاطفي، أو إلى الجانب السلوكي الخارج إلى ترجمة الأفكار والمشاعر إلى شيء الخارج. فننظر إلى هذه الجوانب ونصنف الإنسان، فنقول بعض من شرائح اجتماعية أو صنف من هذه الأصناف يعني إلى حد ما نسميه بعنوان يعني كلنا وصف النفس وما هي مواصفات النفس، فيتصف مثل هذا الشخص أو مثل هذه الشريحة بالذل والجنية والخنوع، بس نحن أعطينا عنوان الذل والتبعية. هذا الصنف الأول من المجتمع. فبعض الشرائح الاجتماعية وبعض الأشخاص من المجتمع المسلم تقبلت هذه الأفكار الغربية وتقبلت هذه السموم الغربية ووقفت أمامها، بل خضعت أمامها وكانت ذليلة أمامها ولا ترضى شيء خلافه، واعتبرت هذه هي السنة الإلهية وهي القانون الإلهي وهي الأخلاق الإلهية والمقدسة التي وردت عن الشارع. ونحن ربما بدأت تبرر تلك المواقف وبدأت تخطئ ما يصدر من عندنا وبدأت تؤول يعني كثير من الموارد التي صدرت عن الشارع المقدس، فأصبحت يعني طاعة عمياء، وأصبحت يعني ذل واضحة والتبعية واضحة لتلك الأفكار وتلك السموم التي وردت من الخارج. يعني نقول من الخارج ليس أو يعني ينصرف ذهننا إلى الحدود، وإنما نقول من خارج الفكر الإسلامي ومن خارج التعاليم الإسلامية ومن خارج القواعد الإسلامية الضرورية الرئيسية في الجانب الروحي والأخلاقي. فمن خارج الفكر الإسلامي حتى لو كان ربما في بيتك ومن يعيش معك يعني اقتبس هذه الأفكار وتعلم واعتقد بها وهو بدأ يدعو لها، فيكون أيضا من داخل البيت ممكن أن تعقد هذه القضية. الشيء الثاني أو الصنف الثاني مما نحن نصنف المجتمع ننظر إلى الجانب النفسي في المقام، هو اللي نسميه بالتعصب والسلفية. نحن نعطي هذا العنوان بدل ما نعطيه الأعداء يشمل جميع المسلمين بعنوان السلفية. نحن نقول يوجد فعلا يعني نحن علينا في هذا العصر نعلم أن ما هذه يوجد وننصح بها الجميع، وهذه يعني سيرتنا في هذه الحياة إن شاء الله إلى مدى أو ما دام هذه الحياة سنتمسك بهذه القضية. نحن ما نريد يعني ذهب عصر إلى حد ما تغطية الجراح، وإنما نحن نقول نكون في عصر مداواة الجراح ولا نغطي الجراح كما يعني حاليا الجميع ربما بكثرة الكاثرة وغالبا المجتمع المسلم من السني والشيعي الحمد لله حاليا لا يرضى يعني قضية وبنظرية عدالة الصحابة، ولا يرضى بنظرية وعدالة من ينتسب إلى أهل البيت سلام الله عليهم من الذرية ومن غير الذرية، ولا نرضى بأي مطروحات في الخارج. وإنما بدأ المجتمع يحاكي وبدأ المجتمع يعني يتعامل مع المواقف ويتعامل مع ما يصدر من أقوال ومن أفعال في الخارج، وهذا جانب صحي. وهذا المجتمع في العالم يعني جميعا بعد يعني أصبحت خاصة وسائل الاتصال السريعة لها تأثير، وقنوات إذاعية سواء كانت مرئية أو مسموعة لها تأثير. فبعد هذا لا يستطيع الإنسان أن يغطي الجراحات، فعليه أن يظهر ما عنده وعليه أن يداوي ما عنده جراحات حتى لا يسمع من الأعداء باستغلال مثل هكذا شيء أن تتغطي ويأتي العدو ويكشف هذه القضية في الخارج. مثل هكذا أطروحات وتغطية الجراحات يعني أصبحت سلفية قديمة يفعلونها، يعني معالج القضايا بعلمية وبعقلانية وبتوازن مع ونضع فيه يعني إذهاننا ونصيحنا في داخلنا دائما نستحضر من اختلاف الرأي لا يفسد في الود قضية. إذا وصلنا إلى هذه المرحلة نحن إن شاء الله من ضمن ما سنطرح في الجانب الفكري سنشير كيف يعني أشار الشارع المقدس وكيف دعا الشارع المقدس إلى الحرية الفكرية. يعني إذا أردنا أن نلزم وأردنا أن نغطي الجراحات فلا يوجد حرية فكرية، سنشير إلى موارد كثيرة وردت عن الشارع المقدس كيف يشير إلى هذا الجانب وكيف يدعو إلى الحرية الفكرية والنقاشات العلمية الصحيحة.
فعلينا أن ننتهج، وهذه ليست نحن هكذا نقول حاليا بتطور وسائل التكنولوجية أو وسائل الاتصال ربما حكمت علينا أن نتعامل بهذا الشيء، لكن المفروض نحن أولى أن نكون أوعى بتقبل التعاليم الإسلامية والإرشادات الإسلامية. المفروض نحن نسبق تلك المجتمعات بطرح مثل هكذا أطروحات وبالتعامل مثل هكذا موارد العلمية أو قضايا تخدم المجتمع في الخارج. العنوان الثاني قلنا أو الصنف الثاني من المجتمع هو أو التصنيف الثاني من النفس ونسميه التعصب والسلفية. ويقينا مما لا يمكن يوجد كثير من الناس يعني لا يتقبل أي أطروحة في الخارج ولا يتقبل أي قضية اسمها في الجانب ربما العلم. ولا ننسى نحن يعني دائما نريد أن نحكي يعني الأحداث في الواقع. ربما بعضكم يجلس هنا يعني في بعض الأحيان نخرج أن نذكر اسم فلان واسم فلان عندما نشير إلى فلان، لكن ما دامت القضية ستكون موثقة نحن نحتمل في أي لحظة يغلب علينا فلان وفلان فإننا نأخذ منه وننتزع منه الآثار، وبعد هذا يذهب إلى الجهة الأخرى يوجد ضغوط من الجهات الأخرى. عموما يوجد بعض الأشخاص كما ذهبوا إلى زيد أموال من الناس وأكثر من شخص طرح هذه القضية في الخارج، فعندما طرحت قضية سيد محمود في الخارج وبدأ يناظر معه ذلك الشخص فهكذا يعني يقدح بقضية سيد محمود يقول له مهندس، هذا مهندس، إنما استصغار لتلك القضية ولا يتوقع من المهندس أن يكون بهكذا مكان يأخذ جانب علمي وينتزع جانب علمي الجانب الشرعي والفقهي ومستوى يعني ضحل من التفكير يعني غير مقبول. يعني لو يتصدى مثل هكذا إنسان ويكون مرجع تقليده في الخارج كيف سيتعامل مع المهندسين؟ وما هي النظرة الصغيرة التي والاستصغار والذلة وهو في داخله الكبر والتكبر والتعجب تجاه المهندس وتجاه الطبيب وتجاه القوانين المثقف. وهو نفس هذا الشخص عندما يأتي ربما يبني بيتا عندما يستعين بالمهندس كيف يتملك المهندس وكيف يطلب منه كذلك، وكيف يتملك الطبيب عندما يريد أن يعالج، وكيف يتملك الأستاذ عندما يكون أحد أبنائه في تلك المدرسة. عموما يعني بهذا المستوى المتحل من التفكير عندما لا يتقبل مثل هكذا شيء يقينا لا يتقبل يعني يستفيد الإنسان ما وصل إليه العلم من التطورات يعني في الخارج. وهي في الحقيقة ليست بهذه الخصوصية، وإنما قلنا قضية خاصة وطرح هذه القضية وجرح بهذه القضية، لكن لا بأس بأنها تعبر ولو عن شيء جزئي في نفسه وفي داخله. فهذا عنوان التعصب والسلفية. أخذ الدين عبارة عن تقليد كما سئل أحد المراجع كما أحد المراجع الظاهريين في الخارج حين الفرق بين سئل عن سيد الصدر وعن سيد الكبير وعن علمية زيد وعمر، يعني يذكر بهذا المعنى أيضا سيد الكبير 70 عام يعطي كذا، تأتي سيد الصدر على سيد الكبير 70 عام يعطي درس. والحمد لله يعني هذا أعلم مجتمع يعني ليس بتفكير صحيح ومرجع تقليدي عندما يكون هذا المستوى من التفكير الضحل يعني قضية غير مقبولة نهائيا، وتعتبر يعني لا تعبر إلا عن التعصب ولا تعبر إلا عن الجهل الذي في داخل هذا الإنسان. هذه كان الصنف الثاني. قلنا الصنف الأول هو يمثل الذروة والتبعية لتلك الأفكار، الصنف الثاني هو جانب التعصب والسلفية بحيث لا يرضى أي شيء ولا يقبل أي شيء مما يطرح عليه في الخارج، مجرد اسم دراسة أكاديمية ومجرد شيء علمي، وربما حتى المطبوعات واستعمال الوسائل الإطلاعية الحديثة أيضا ربما لا يتقبل يعني هذا الشيء في الخارج، لكنه يتقبل أجهزة التبريد، ربما يتقبل السيارة الفارهة ويسعد بها لأنها فيها خدمة شخصية يقمع عن هذه ويكشف له من الجانب الآخر إذا كان الشيطان مدخل في الإنسان. الشيء الثالث أو الصنف من المجتمع يمثل قلنا نصف النفس، فتكون النفس في حالة حيرة وارتباط، وهذا طبعا يعني يغنى كثير من عندنا أيضا يمر
كذا تفكير بأنه هو يعيش في مجتمع مسلم، يعتقد بحقيقة الجانب الإسلامي، ويعتقد بحقيقة الروح الإسلامية، ويعتقد يقينا بأن الإسلام يواكب التطور العلمي بل يواكب الحياة لنقل، وكذا حلال محمد صلى الله عليه وآله حلال إلى يوم القيامة، وكذا ومعنى وحرام محمد صلى الله عليه وآله حرام إلى يوم القيامة. كيف يكون له تطبيق في الخارج إذا لم يحاكي المشرع والشارع المقدس ما يحصل في الحياة من تطورات سواء كانت فكرية أو عاطفية أو سلوكية في الخارج، يعني لا تختلف من قضية إلى قضية أخرى. فعندما يجد من الشارع المقدس في اعتقاده وبالتحاقه أو باعتقاده يمثل الشارع المقدس ويطرح نفسه ممثل للشارع المقدس، فعندما لا يتمكن هذا يعتقد بأنه هو القدوة له وهو الإنسان المثالي وهو الذي يمثل الإمام سلام الله عليه وآله وسلم، عندما يقف عاجزا ذلك الشخص عن محاكاة يعني حركة الحياة وتطور الحياة، فيقينا هذا الإنسان التابع يعني سيكون في حيرة وشك، يعتقد بهذا والدليل الشرعي يشير لهذا والجانب الشرعي يشير لهذا الجانب ويجب عليه الإطاعة عقلا وشرعا، وفي نفس الوقت يجد هذا من يعطيه الولاء والإطاعة أن لا يستطيع أن يحاكي الحياة ولا يستطيع أن يحاكي الناس ولا يستطيع أن يحاكي العلم ولا يستطيع أن يحاكي المجتمع. حقيقة فعلا يشعر بارتباط وحيرة في الخارج. وأيضا لا ننسى يعني مثل هكذا أطروحات أيضا تطرح يعني في الخارج عندما نسمع عن أهل البيت سلام الله عليهم ومواقف أهل البيت سلام الله عليهم، لنقل تفاعل أهل البيت سلام الله عليهم مع المجتمع ونقرأ هذا الشيء. حقيقة هكذا أصبح الارتباط وثيق بيننا وبين أهل البيت سلام الله عليهم، بيننا وبين من سلك مسلك أهل البيت سلام الله عليهم، ونحن قاصرين في المقام فليس أمامنا إلا أن ننظر لشخص يكون حلقة وصل بيننا وبين المعصومين سلام الله عليهم، يعني نجعل لنا القدوة. وربما طرحنا عنوان القدوة في أحد مقدمات الكتب أو أجزاء الرسائل العملية، ولا أعلم بعنوان ربما المثل الأعلى مفهومي أو يعني شخصي أو كذا، لا أعلم ولا أتذكر. هم من ذكرنا عنوان القدوة في الخارج، فلجناية أنفسنا ولغلامة قلوبنا نحتاج إلى وسيط نصل به، يعني كما نحتاج ونحن كبشر أفضل يقينا من الصلاة، لكننا نحتاج إلى الصلاة حتى نعرج بها إلى الله سبحانه وتعالى، فليس بالضرورة يكون الوسيط هو الأفضل، يعني دائما يكون الأفضل، لكن يوجد قضايا مسلمة ويوجد قضايا ممكن النقاش فيها، فنحن لقصورنا نحتاج إلى الوساطة حتى نصل إلى المعصومين، حتى نعرف حقيقة المعصومين سلام الله عليهم، حتى نقول بأننا نسير في الخط الصحيح أو في الخطوة الأولى التي توصل إلى المعصوم سلام الله عليه والتي تؤدي بنا أن نكون بالقرب من الله سبحانه وتعالى. فيقينا سنحتاج إلى مثل هكذا أمر في الخارج، فعندما تجد هذا الوسيط الذي له صورة في ذهنك بقضية معينة تجد بأن هذا الوسيط لا يمثل الجانب الذي هو في مخيلتك وفي ذهنك، بل تجد بأنك أفضل من هذا الوسيط بتطبيقات كثيرة، ولا يتميز عنك إلا ربما بعنوان ظاهري الله العالم ما هو خلف هذا العنوان الظاهري، لكن فقط في الظاهر يتميز، ارتدى الزي وأصبح له الأمر الحوزوي الفلاني لنقول ونحن مع مرجع التقليد لأنه يمثل لنا أفضل يعني شخص ظاهرا أقرب شخص ظاهرا من الإمام سلام الله عليه، ولم انعقدت القضية والمرجعية بصورة صحيحة أو واقعية يقينا هو إن شاء الله يكون الأقرب للمعصوم سلام الله عليه. فعندما تجد هذا الشخص هو كثير الخطوات، عندما تجد هذا الشخص هو كثير الأخطاء، فيقينا سيسبب إرباك في نفسك، يعني ليس أمامك إلا هذا الخط، ليس أمامك إلا هذا الطريق، إذا خرجت عن هذه الجادة يعني أنت على يقين بأن هذه القضية ليست بصحيحة، وأن خروجك من هذه يعني هذه القضية ومن هذا الخط هذه بعض الأفكار الخارجية ربما لا تمثل بهذا كثير من الأمور، لأنك تستهين به من باب وجود أخطاء في جوانب أخرى وفي أبواب أخرى، فهذا أيضا يمثل جانب الحيرة والارتباط.
فأصبح عندنا ثلاث أصناف من المجتمع أو ثلاث أصناف من نفوس الشخصية الإسلامية. فبعضها يتميز بالذل والتبعية، وبعضها يتميز بالتعصب والسلفية، والبعض الآخر يتميز بالترتيب والارتباط. العنوان الرابع والصنف الرابع حتى يعني إن شاء الله نكون قدر ما نستطيع أن نغطي أكبر عدد من من الشرائح الاجتماعية ومن أصناف المجتمع. نحن ضمن تفكيرنا القاصر نقول هذه الأربعة، ربما بعضها يتداخل في البعض الآخر، وربما يوجد أصناف أخرى ممكن أن تطرح، لكن الإنسان كما يصل إليه مستوى تفكيره القاصر، وإن شاء الله نكون نغطي ولو جزء لا بأس فيه من القضية. الرابع هو ما دمنا نتحدث مع النفس، مع الشخصية، مع الأصناف، ومع نفس الإنسان المسلم، وهذه النفس التي تتميز بالواقعية والموضوعية. نسمع هكذا مصطلحات في الخارج، واقعية وموضوعية، تتعامل مع واقع الحياة ومع موضوعات الحياة دون أن تخرق المحور الرئيسي والخط الرئيسي للإسلام وللمسلمين ولإرشادات الشرع المقدس، لأوامر ونواهي الشرع المقدس. يوجد محور رئيسي نتمسك به، لكن عندما نريد أن نطبق على واقع الحياة، ونحاكي واقع الحياة، ونحاكي تطور الحياة الفكري والنفسي والسلوكي في الخارج. وهذا أيضا يوجد كثير وعلى مر التاريخ، خاصة الإسلامي بصورة عامة والشيعي بصورة أيضا خاصة. يوجد كانت تطبيقات كثيرة مثل هؤلاء الناس من المخلصين يحاول أن يحاكي التطور العلمي الخارجي بكل حيثياته وبكل جوانبه، يترك الكليات، ليس انه يترك قضايا صحويه لا يقبل الوقت، وانما في الجانب الكلي يترك كليات ويشير الى جوانب التطبيق، ولو يطبق الشيء الجزئي في المقام ولو تطبيق واحد ويعطيك المبرر وسيله عمليه للتطبيق في الخارج. هكذا سلك اهل البيت سلام الله عليهم، يعطيك الكليه لانه مجتمع كبير فلا يستطيع ان يعطي كل المفردات في الخارج حتى تمتثل، وانما يعطيك جانب كلي فانت مكلف تطبق، او يعطيك صغرى من الصغريات وهو يمتثل هذه الصغرى من الصغريات، وهو يعمل هذا ويفعل هذا الشيء في الخارج، فتكون سيره عمليه. لذلك نقول فعل النبي او فعل الامام سلام الله عليه يمثل لنا السنه ويمثل لنا جانب تشريعي في المقام، فيفعل شيء وانت تمتثل الاشياء الاخرى المماثله والشبيهه لهذا الجانب. طبعا قلنا جانب تطبيقي كيف يحصل في الخارج، الجوانب الاخلاقيه تكون واضحه على عموم المكلفين، والجوانب العباديه التي صدرت تحتاج الى المجتهد حتى يطبق لك تلك الامور. يطبق لك ليس على نحو التطبيق الخارجي والصغريات، وانما تطبيق من كليه الى كليه اخرى اصغر منها، وهذه التي نتعامل بها في الرسائل العمليه في المقام على نحو العموم وليس على نحو الكلي بصوره تامه. اذا هكذا تحدثنا عن أربعة أصناف، ولا بأس أن نعيد بعض النفوس وبعض الشخصيات تتميز بالذل والعبودية والتبعية، وبعضها يتميز بالتعصب والسلفية، والبعض الآخر يتميز بالحيرة والارتباط، والرابع الواقعية والموضوعية. هذا قلنا مقابل ما نحن حديثنا في الحصانة الفكرية، وهذا مقابل ما يرد إلينا من الأفكار. ونحن نتحدث عن الجانب الفكري قلنا لأنه الأهم ولأنه المهم، لأنه المهم لأنه الأهم، ولأنه الأساس منه يترتب الجانب العاطفي، ومن الجانب العاطفي يترتب الجانب السلوكي، فكل شيء يرجع إلى الجانب الفكري في المقام. أيضا أحب أن أشير إلى شيء في هذا الموضوع، لا أعلم ماذا أعطيناه من الاسم الفرعي في المقام، لكن لا بأس إننا لو حكينا عن هذا الأمر الله في بداية الدرس نسمع كلمة الثقافة ونسمع كلمة العلم قلنا كثيرا، وعندما تسأل على نحو العموم في المجتمع المسلم في الخارج، وربما أيضا نحن من بعضنا أيضا يفكر هذا التفكير، عندما تقول ما هو الإنسان المثقف وما هو الإنسان الجاهل، من هو المثقف ومن هو الجاهل، تذهب إلى المهندس أو تذهب إلى الطبيب أو تذهب إلى المدرس يقول لك من يمتلك هذه الشهادة الأكاديمية وانتهى من دراسة جامعية. وربما كثير من
يعني يجلسون في الخارج أو بعض من يجلسون في الخارج ربما أيضا عنده هكذا شيء في ذهنه ولو على نحو جزئية يستعمل في هكذا مفردات. هذا مثقف خريج جامعة وهذا إنسان جاهل لم ينهي الدراسة الابتدائية مثلا، فكثير تصدر مثل هكذا أمور في الخارج، فتسأل هكذا الطالب الجامعي والأستاذ الجامعي فيعرف لك الإنسان العالم أو المثقف بهذه التعريف. وتذهب إلى البقال، تذهب إلى الفلاح، وأيضا عندما تسأل وهو أيضا في داخله أصبحت هذه القضية جزء من يعني مثل هذا التفكير مثل هذا الاعتقاد أصبح جزءا من شخصيته، حيث عندما تسأل وتقول له حتى للفلاح أو للبقال يقول لك أنا فلاح وأنت حتى عندما يحاجك المقابل أنت مثقف وأنت أنهيت دراسة جامعية وأنت عالم وكذا وأنا جاهل. حتى في داخل الإنسان أيضا أصبحت هذه القضية مسجلة في ذهنه. وهذا يدل على شيء عندما نحاكي أستاذ الجامعة ويتحدث ويعرف لك الجاهل هذا والعالم هذا. الجاهل من لا يمتلك الشهادة الأكاديمية والعالم من يمتلك الشهادة الأكاديمية، هذا مثقف وهذا يسلم. ونفس هذا السؤال عندما يوجه إلى الفلاح وإلى المقال يعطيك نفس الإجابة. وهذا يدل على شيء الأكاديمية المعينة أو الفلانية. وطبعا يقين يوجد موارد أخرى لتعريف المثقف يعني تكون أخص، لكن نحن ربما قلنا نريد أن نغطي الجانب الأكبر. هذا الجانب الأكبر الذي يغطي الشرائح الاجتماعية. ربما بعض الناس المثقف عندهم من يسمع الغناء ويستمع للغناء، المثقف من تكون يعني بناته متبرجات، المثقف أجلكم الله من يعمل هذه المنكرات ويجلس في أي نادي الفلاني ويحضر الصفات الليلية الفلانية. المثقف عندهم من ينتقد من يعني لحد ما يقصد الاعتبارات المقدسة للزيارة. المثقف عندهم من يرفض فكرة الصلاة وإقامة الصلاة والصيام. المثقف عندهم من يرفض فكرة الحجاب في الخارج. المثقف عندهم من يرفض فكرة سماع القرآن والسماع القرآن والأفلام المرافق الحسينية وحضور المجالس الحسينية. حسب التعريفات هذه قلنا تكون أقل يعني هذه ما تغطي الجزء الأقل من حد خاصة في هذه الفترة، وخاصة نحن بعد ما حصل الجنسي رحمة الله عليه قدم لنا شيء يعني كثير. فحقيقة أزلت هذه الشرائح الاجتماعية من الله علينا، وكان السيد رحمة الله عليه دور في تحقيق هذا الشيء في الخارج. فالحمد لله كثير من هكذا شرائح يعني أصبحت صغيرة، يعني الطرح والتعامل معها بصورة خاصة ربما يكون ليس هو الشيء الأهم، ربما يكون أيضا له أهمية معينة لكن ليس هو الأهم. نحن قلنا حتى الموقف ما عندنا من موقف وقدر علينا نتعامل مع القضايا المهمة بل الأهم في المقام. فإذا حاليا قلنا اشترك هذا واشترك هذا بتعريف واحد للعالم وللجاهل. ونحن أيضا علينا أن نحاكي ونقول ينسب هذا بتعريف العالم والجاهل ولم ينسب هذا بتعريف العالم والجاهل. أما الجاهل حقيقة سنعطي ما ورد عن الشرع المقدس بتعريف الجاهل سنقرأ لكم. أما الجاهل ظاهرا هذا الشخص الأمي الذي قال بأن المثقف هو من حصل على الشهادة الأكاديمية، هذا إنسان جاهل. وبتعريفه لهذا الشيء وبتصريحه بهذا التعريف يثبت بأنه جاهل، لكن هذا الجهل بسيط ولا يعرف مستوى التفكير أوصله إلى هذا الشيء، فقال هذا إنسان عالم وأنا جاهل ويعتقد بهذه القضية، يعترف بأنه جاهل، يعترف بأن ذلك الإنسان أو ينظر لذلك الإنسان بأنه عالم. ونأتي على ذلك الشخص الأكاديمي في المقام. ومثل هذا الشخص الأكاديمي عندما يقر لنفسه بأنه عالم ويشير إلى المقابل الأمي لنقول بأنه جاهل، نقول مثل هذا الإنسان الذي هو يعني مصاب بالجهل المركب لأنه أيضا هو جاهل. شخصيات ربما يتبادل العلم نقول مواصفات وسمات تلتزم بجانب آخر مثل جوانب أخرى ما كانت في قراية فيه، لكننا أشرنا في موارد عديدة. قلنا رغم أن يعني هذا استفدنا من الشرع المقدس بأن الواجبات هي الأهم والالتزام بالواجبات هو الأهم، لكن هذا لا يعني من الجانب العبادي. عندما نقول بعض الأشخاص يسأل يقول هذه حرمة تكليفية أو حرمة شرعية أو حرمة أخلاقية، وعند
عندما يسمع بأن هذه القضية حرمة أخلاقية يرتاح نفسيا ويستقر نفسيا ويذهب ويرتكب المحرم الأخلاقي. لكن نحن نقول له إذا كان للجانب العبادي أهمية ليس لضخامته وليس لكبر حجمه وليس لأنه هو المؤمن الوحيد، وإنما لأنه الخطوة الأولى بالسير نحو الله سبحانه وتعالى. لا تستطيع أن تسلك ولا تستطيع أن تكون قريبا إلى الله سبحانه وتعالى ولا تكون من شيعة أمير المؤمنين سلام الله عليه ومن أتباع الأئمة المعصومين سلام الله عليهم إلا أن تؤسس خطوات. الخطوة الأولى في تلك القضية أن تلتزم بالواجبات وأن تنتهي عنها. هذه خطوة أولى وربما تكون يعني نقول أصغر خطوة وأقل مؤونة في التطبيق الخارجي. الجانب العبادي الوجوبات والنواهي ربما تمثل أقصر خطوة وتمثل لنقل أقصر خطوة في ذلك الطريق الطويل الموصل إلى الله سبحانه وتعالى. فنحن ربما نريد أن نعطي نسبة الجانب العبادي يعطيك 5% أو يعطيك 10% ليس أكثر، وجانب يعني ما يحقق أكثر من 90% يكون الجانب الأخلاقي في المقام، الحرمات الأخلاقية والواجبات الأخلاقية. فمهما تفعل من عبادات ومهما تمتثل من واجبات ومهما تنتهي من محرمات إذا لم يكن الجانب الأخلاقي تطبيق في الخارج ولا يوجد سلوك في الخارج، هذه لا تكون مؤمنة، أيضا ستكون من يعني لا يوفق لنا شفاعة أهل البيت سلام الله عليهم، وبالتالي لا يوفق لأن يكون من أهل الجنة وسيكون يعني ممن سيحشر مع أصحاب المعاصي. وسنشير إن شاء الله خلال ما نذكر، وأيضا نرجو من كل شخص أن يطلع على مقدمات أجزاء رسالة عملية يجب إشارات مثل هذا شيء وكيف يبرز الشارع المقدس الجانب الأخلاقي في الخارج. فلذلك قلنا ما دام قضية العلم ربما يعني يرد لها إلهام بعض الأشخاص بأنها تولد الجانب التكاملي فليس لها علاقة بهذا الجانب، كما يقول حكم أخلاقي ونترك هذا الجانب. لكن يخجل المكلف يخجل الإنسان على أمره ومعرفة الجاهل، ومستقبل إن شاء الله سنعرف باقي الأمور. تعريف الجهل يعني عند الشارع المقدس ربما إذا نحن نريد أن نقرأ هذا الشيء في الخارج، وأيضا نبقى نقول إذا رحلنا يبقى في أهل لأنه لا نقدم أي شيء ولا نأتي بأي جديد وليس عندنا أي فتح في المقام، وإنما عبارة عن تصنيف روايات أهل البيت سلام الله عليهم. بحر متلاطم وواسع وليس له حدود من العلم والمعلومات في كل جوانب الحياة. كل الذي يحصل الله يعني يوفق الإنسان، ينعم عليه بالوقت وينعم عليه بالكتاب وينعم عليه بالعقل، ويفتح الكتاب ويجد رواية يصنف الرواية فيها ربما أصناف أو 4 أو 5 أو 1 أو فيها 2 مثلا أي شيء، يقول أولا وثانيا من أين هذا، يقول رواية أهل البيت لما أشارت إلى هذا الجانب. فالإنسان أحقر من أن يعني يدعي شيء أو كذا كل شيء هو يعني قد طرح في الخارج، لكن ليس أمام الإنسان ماذا يفعل، يريد أن يقدم. والإنسان من انشغال الإنسان يعني موارد الحياة وحيثيات الحياة، فلا يستطيع كل إنسان أن يطلع حتى على أبسط الأمور، حتى إذا كانت مؤمنة له للآخرة لا يكلف نفسه بالاطلاع. ونحن يعني ليس أمامنا سواء نؤدي ما عندنا من وظيفة كما أي موظف يؤدي ما عندنا، نحن أيضا أي موظف. جزاكم الله خير، وصلتم إلى هذا المكان وأردتم أن تسمعوا شيء في بالكم يعني سواء ربما خاصة عن هذا الشخص الذي أمامكم، وهو يقينا من أحكام الأصول التي في أذهانكم، لكن ليس أمامي أن أعطي شيء ما عندي إن شاء الله. وهذه وضاعتي هي بسيطة ولا تحتاج إلى تقييم لأنها مستوى الضحايا حتى لا تحتاج إلى تقييم، لكن ليس أمامنا إلا أن نتعامل بهذا الجانب، هذه القدرة التي نمتلكها فنتعامل بها ونعطي ما يمكن. عموما فنحن نقول الجهل ما دام العلم وكان المناط، ما دام الجانب الفكري هو المناط وهو المؤمن وهو الأساس في كل شيء يحصل من الإنسان في الجانب النفسي العاطفي الجانب السلوكي الخارجي.
إذا الجهل الذي هو مقابل هو الذي يؤمن جانب الشيطان ويؤمن جانب الشر ويؤمن طريق الشر اللي هو عنوان الجهل في المقام، وهو الذي سيطيح بالجانب العاطفي، وهو الذي سيجعل العاطفة منقادة للشيطان ومنقادة للشهوات، وهو الذي سيجعل السلوك الخارجي عبارة عن سلوك الكلب والخنزير، لا ننسى تلك القوة التي في بالنا، وهو الذي يجعل التفكير الخارجي والسلوك الخارجي والتطبيق الخارجي للتفكير هو عبارة عن تطبيقات شيطان وعبارة عن تسولات شيطان وعبارة عن أكاذيب للشيطان وإخبارات للشيطان. فهذا هو الأساس إذن في مهارة الإنسان، والأساس في انحراف الإنسان هو الجهل، والأساس في تكامل الإنسان هو العلم في الخارج. نحن الجانب الفكري يعني يكون في بالنا أصبح تحدثنا في المحاضرة السابقة عن العقل، وبعد هذا نتحدث عن الفكر والعلم الذي يدخل إلى العقل والمفروض أن يدخل إلى العقل. ما هو نوع العلم الذي يجب أن نمتلكه، وما هو العلم الذي يجب أن نحصله، وكيف نحسن أفكارنا حتى نعرف العلم الصحيح الذي يجب أن يسلك والذي يجب أن نحسن عليه في الخارج. لا بأس كما ذكر هنا جانب العقل، فأصبح لنا الكلام في جانب العقل بصورة عامة، والحصانة الفكرية بصورة خاصة كعنوان ثانوي، أو العنوان الرئيسي ويكون الحصانة الفكرية، فيكون الكلام في عدة نقاط أو في عدة جهات. الجهة الأولى تكون عن جانب العقل، الثاني سيكون عن جانب الجهل هذه بصورة خاصة، والثالث سيكون عن جانب العلم في المقام، وربما الرابع سيكون عن جانب التذكر أو التفكير. لكن لا نعلم نحن عندنا محور رئيس للحديث وعندنا أشياء مقررة ومكتوبة، لكن ماذا سنقدم ونؤخر وكيف سنداخل العناوين إن شاء الله نعتذر ولا يدخل علينا، لأنك قلت في المحاضرة السابقة سيقال تكون البحوث بهذا التدرج، وبعد هذا نحكي في محاضرة لاحقة غير هذا، لأنها يعني نكتب اليوم في بالنا شيء ومكتوب شيء ونكتب شيء آخر ونحكي شيء آخر. عموما نحن قلنا بهذا العنوان وبهذه الخصوصية للجهل يكون له أهمية أن يطرح في هذا المقام وفي هذا الوقت. وقلنا أيضا كان الاستعمار اليهودي والاستعمار الصهيوني والاستعمار الغربي لحد ما أيضا التأثير بهذا الخارج. لكن يبقى السؤال هذا قال إن الحديث وين معرفة الشرع المقدس بالجهل والجهل، وماذا يريد الشرع المقدس بمعنى الجاهل والجهل؟ هكذا أقول لكم ما ورد عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم عندما سئل عن علامات الجاهل، فقال النبي صلى الله عليه وآله، وإن شاء الله سنشير بعد الحديث كيف كل شخص عليه أن يحاكي نفسه ويفكر ما يعني بما عنده من مواصفات ومن سمات ومن أفعال، ويقارن هل هو يعني قد حقق عنوان الجاهل الحقيقي من يتحقق. يقول النبي صلى الله عليه وآله: الله قد أدركنا وقت الصلاة، أو بقي 3 دقائق وتمام. إن صحبته عناق، يعني الجاهل الذي سئل قلنا عن علامات الجاهل، فقال صلى الله عليه وآله وسلم: فكل شخص قلنا يحاكي نفسه يوجد عنده مثل هذه العلامات. يقول: إن صحبته عناقه، يعني ذلك في هذا المعنى الضمار وجعلك وخضعك أو جعلك خاضعا وذلك. إن صحبته عناق، وإن اعتزلته شتمك، وإن أعطاك من عليك، وإن أعطيته كفرك. تعرف كيف كفرك؟ يقول: أعطاني حتى اشتري بنتي حتى أحقق القضية الفلانية، وأعطاني تملقا فيه، وأعطاني حاجته إليه، وأعطاه حتى يعني يحقق له الغرض الفلاني، وأعطاني إني فعلت له الفعل الفلاني. هكذا ربما نفهم بهذه الخصوصية في هذه اللحظات، وربما لها تفاصيل أخرى فيها. إن صحبته عناق، وإن اعتزلته شتمك، وإن أعطاك من عليك، وإن أعطيته كفرك، وإن أسررت إليه. والحمد لله هذه أيضا صفة جيدة عند الجاهل وواضحة،
الشخص ليسأل نفسه أن أسررت إليه خانه، والحمد لله ما شاء الله عندنا كتمان السر وما لا يلتزم به جدا كما وواقعا كما كان. وأن أسررت إليه خانه، وأن أسر إليك اتهمك، وإن استغنى بطر وكان فظا غليظا، وإن افتقر جحد نعمة الله ولم يتحرج، وإن فرح أسرف وطغى، وإن حزن آيس، وإن ضحك نهق، وإن بكى خار. يقع في الأبرار بعد مواصفة أنس النبي صلى الله عليه وآله، يقع في الأبرار، يحكي عن الأبرار يعني هكذا ويطعن بهم، يقع في الأبرار ولا يحب الله ولا يراقب الله ولا يستحي من الله ولا يذكر الله إن أرضيته. وهذه أيضا جيدة قضية، لذلك نحن نأخذ اعتراضات من بعض الأشخاص، نقول إن أرضيته مدحه وقال فيك من الحسن ما ليس فيه، وإن سخط عليك لا تعطيه ولا تستقبل ذلك الشخص ومنعه شيء فلان من الدخول وذهب إلى ذلك الجانب. وإن سخط عليك ذهبت مدحته، كان يمتحن قبل يوم قبل شهر وما هذا يمثل كذا وكذا، ذهبت مدحته ووقع فيك من السوء ما ليس فيك. فعلى كل شخص من يحضر هنا ومن يسمع بالواجب على كل إنسان أن يقيم نفسه ويقيم الغير، هل يتصف بهذه المواصفات أو لا يتصف. نجعل هذا الحديث وهذه الرواية في أذهاننا، نكتبها في ورقة ودائما نراجع هذا الشيء أمامنا. أول شيء محاسبة أنفسنا، وبعد هذا ننظر محاسبات النفس، أننا مع من نتعامل ومع من نحكي ومع من نجلس، ولمن نعطي الولاء ومن نحب ولمن نبغض ولمن ندعو وبمن نطعن، فيكون المرء على دين خليله. فإذا ذلك الإنسان تنطبق عليه هذه المواصفات فسينطبق عليه، لأن المرء على دين خليله وعلى دين قرينه. وإذا كان المواصفات حسنة فستكون أنت يعني حسن يقينا. فعلينا أن نحاسب أنفسنا، ومن ضمن محاسبات النفس أن نبحث عن القرين وأن نحاكي القرين وأن نحاسب القرين ونوجه القرين وننصح القرين حتى يكون خير قرين لنا. وبعد يعني مثل هكذا محاسبة تحتاج إلى جهد ومجاهدة في المقام، وإن شاء الله يعني نحن ولو هكذا نقول ما يسعنا أن نضطر نأخذ من الوقت، وهو طبعا يقينا الشيء اليقين عندما ننهي الدرس يكون لنا، لأننا الأسبوع القادم لا نحتاج إلى تحضير، ما عندنا هنا نصف المحاضرة انتهت والنصف الثاني يكون الأسبوع القادم. نرفع الوسادة من الآن ننهي الأسبوع. إن شاء الله يعني هذا اليوم قدر ما نستطيع نحن نقول ما بعد الصلاة نأخذ نصف ساعة أو 3 ساعات، وبعد هذا تكون القضية وتستمر إلى 3 ساعات ربما، لكن إن شاء الله يعني نأخذ الساعة. لا بس بأننا كلكم يتحمل هذه القضية، لأنه أنا أريد أن أقول يعني ما دامت البحوث خارج عبارة عن نصف ساعة وكلكم يعلم، كما بعض الأشخاص يقول الحمد تأخذ 5 دقائق والشكر والثناء 5 دقائق والسلام ربما والشيء الآخر 5 دقائق أخرى، فلا يبقى من الدرس إلا ربع ساعة أو 3 ساعات. فنحن نقول عندما نعطي وأعطينا 4 ساعات ربما وصلنا إلى 5 ساعات، فنحن الحمد لله وجدنا يعني قوة المقابلة عندكم، هذا شيء جيد عندما يجلس إنسان مدة 5 ساعات يسمع درسا، ومن شخص ربما يبغض الشخص الذي أمامه، وحتى لو كان محب أيضا يكون ممل 5 ساعات